هذا البرنامج الذي يهتم بكل ما يخص الكرة الجزائرية والكرة الدولية أيضا. نجتمع وإياكم اليوم للحديث في موضوع واحد، وهو مباراة الجزائر والسويد. هذه المباراة الودية التي انتهت بخسارة المنتخب الوطني ب4 أهداف مقابل 3. مباراة استطعنا أن نرى فيها الوجه الحقيقي لمنتخبنا الوطني أمام منتخب نقول في المستوى المطلوب مقارنة بالمنتخبات السابقة التي لعبت أمام الخضر. طبعا سنناقش معطيات هذه المباراة وتفاصيلها رفقة نقادنا ومحللين، ونتشرف كثيرا بتواجد المدرب القدير زهير فراوسن. أهلا وسهلا بك. شكرا. ونتشرف أيضا بتواجد اللاعب الدولي السابق جمال أولمان. مرحبا عمي جمال. شكرا وبكم. شكرا. كما قلت إذن مشاهدينا سنتحدث في تفاصيل المباراة، سندخل تدريجيا في كل معطياتها وسنتحدث عن نقاط القوة ونقاط الضعف التي رأيناها. بيتكوفيتش كنا نخشى بأن المنتخب سيخسر بنتيجة ثقيلة، كنا نخشى أن نتلقى الهدف الخامس فصرنا نطمع لكي يسجل علينا أو لكي نعدل النتيجة ولا ربما نخسر هذه المباراة، وقد تغيرت العديد من المعطيات. طبعا قلت سنتحدث في كل هذه التفاصيل رفقة نقادنا. نبدأ معكم الزهير. المنتخب الوطني أبان إمكانات كبيرة جدا في الشوط الثاني. في الشوط الأول كأننا لسنا نفس المنتخب، كنا نبحث فقط عن نهاية المباراة فصرنا نبحث عن أن الحكم ما يصفرش لكي نعدل النتيجة. تفاصيل عاشها بيتكوفيتش مع منتخبات سابقة، مع سويسرا كان يلعب بهذه الطريقة، والآن نعيشها مع المنتخب. دفاع مهلهل، موندريا ربما أنا أجدر بالحراسة في مكانه. هناك العديد من الأمور التي سنتحدث عنها وندخل فيها بتفاصيل. تفضل. اول شيء يوسف نقدر نقول لك باللي المباراه نقسموها على مرحلتين، وين شفنا 60 دقيقه منتخب الوطني بوجه، و40 او 45 دقيقه تاع او عفوا 30 35 دقيقه تاع الشوط الثاني اللي شفنا المنتخب ردة فعل كانت قويه. نظن ان هي مباراه مفيده للمنتخب الوطني، مفيده جدا لانه لعبنا امام منافس قوي. نظن انه اول منافس قوي اللي يواجهه المدرب ما ننساوش جنوب افريقيا فقط، يعني مش ما نظلموش. لا حتى جنوب افريقيا ماشي بمستوى تاع السويد. نظن انه اول اختبار يعني حقيقي له. هي مباراة فيها ايجابيات وفيها سلبيات، راح نطرقوا عليهم ان شاء الله بعد. نعم. عمي جمال تفضل، اليك الخط. شكرا. بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه. المقابله كان فيها مرحلتين على كلها، المرحله الاولى والمرحله الثانيه. طبعا لما نديروا المقارنه مع الفريق اللي لعب ضد رواندا كان تم لاعبين تغيروا، يعني تغيروا، والمقابله هذه اعطتنا نظره على الفريق الوطني. كان بوجه في الشوط الاول، كان بوجه يعني مغير تماما، كان اكوتي د لابلاك. والشوط الثاني كان فريق واحد اخر مع التغييرات اللي نداروا من طرف بيتكوفيك اللي جابت النتيجه نوعا ما. نقدروا نقولوا باللي في الشوط الاول السويد تغلب علينا، نعم، وفي الشوط الثاني احنا تغلبنا على السويد. يعني احنا ربحنا السويد في الشوط الثاني. هما نعم. سجلوا علينا 4 أهداف واحنا شددنا 3 أهداف. نعم، والهدفين سجلا في بدايه المرحله الثانيه. كيبقى بنفس التشكيله عمي جمال، يعني تقريبا نفس تشكيله الشوط الاول كما تحدثنا في مباراه الجزائر والسويد. طبعا ندخلوا في تفاصيل تدريجيا. التشكيله الاساسيه اللي دخل بها المباراه والتشكيله اللي حتى نقولوا بانها هي التي خسرت برباعيه امام المنتخب السويدي. زهير، انت صاحب التشكيله والفيديو موجود، وقلت لنا بانه بالضبط يعني ما عدا نظن الحارس المرمى اللي غيرته هو موندريا. ما تكلمش كاع الحارس، ما تكلمش على الحارس. يعني التشكيله 100% اللي دخل بها بيتكوفيتش هضرها في اخر عدد. لماذا خسرتنا يا زهير؟ لماذا اخترت تشكيله ربما من دون وسط ميدان اللي كان غايب اليوم؟ تفضل. اول شيء لك التشكيله المتوقعه، لانه احنا شفنا اللاعبين اللي لعبوا امام رواندا وشفنا دكه البدلاء اللي عنده، حتى التغييرات اللي قام بها امام رواندا كان توحي بهذا اللاعبين اللي راح يلعبوا اساسيين. نظن اي واحد كان راح يلعب ما عدا لو كان هناك عموره، كان راح يلعب عموره هو الاساسي، ربما ما يلعبش بالرحمه، ربما استغير انه يلعبوا مهاجمين يلعبوا 4 في الوسط. نظن انه التشكيله الاولى يعني اول شيء المدرب كان قام بضغط عالي على المنافس، وهذا الشيء اللي اعطى
عدة فراغات، وحنا باش تقوم بضغط عالي لازم يكون عندك وسط ميدان دفاعي قوي ومدافعين أكثر قوة. وهذا ما عندناش هنا. وهذا اللي خاصنا في المنتخب الوطني، يعني كي نشوفوا احنا باش تقدر دير ضغط عالي خاصة في التحولات السريعة، وحنا ايضا في التحولات باش نعاودوا نولوا لي كونتر اتاك ولا لي ترانزيسيون تاعنا اوفونسيف ديفونسيف، عندنا مشاكل من عدة سنوات، ماشي هذه المباراة ولا. نظن انه هذا الشيء ما سمحلناش. ايضا عامل اخر نعم شفناه في الشوط الاول هو اللاعبين تاع يعني نتكلم على بالرحمه ومحرز كل ما تجيهم الكره يعاودوا يولوا للوراء يتمركزوا الفريق السويدي، ما تقدرش كي يكون متمركز الفريق السويدي نعم ما تقدرش تسجل، ولازم تكون عندك سرعه في التنفيذ. نعم. اظن كل هذه العوامل وعوامل اخرى يعني اللي كانت في المباراه، ايضا حراسه المرمى اللي ما كانش يعني في المستوى كبير، الدفاع، نظن انه عده عوامل اللي سبت هذا تلقي الاهداف ساذجه. انا نقول لك باللي هذه المباراه مفيده جدا، حتى لو تلقينا الاهداف مليح في هذا الوقت، لانه عندك الوقت باش تصحح. بارك الله فيك. القادم يقال ايضا بانه الاروقه، نتحدث على محرز وبالرحمه، يقول لك بانه باش تلعب بريسينغ لازم لك اروقه عندهم سبرينت. محرز وبالرحمه ما عندهمش هذا الامر، دونك كي يلعب البريسينغ باش يولي عارف بانك تلقيت الهدف راح تحط الكره في الصندوق. شوف ما نقولكش هكذا، الاروقه لازم يعرفوا يغلقوا، تغلق المساحات، تغلق ما بين الخطوط والتمركز ديالك الجيد. هما يتمركزوا جيدا. انا مانيش نقول لك في هذه، كنا نغلقوا، درنا في العشر دقائق الاولى كنا متمركزين جيدا، لكن ما تقدرش تبدا ذاك المستوى لانه ما عندكش، ما تقدرش 45 دقيقه او 60 دقيقه بالبريسينغ العالي. بارك الله فيك. هو جرب هذا البريسينغ وكان حاب يسجل ربما ويستنى في الخصم، لكن صار العكس، وين في الدقيقه 11 شفنا اخطر فرصه للمنتخب السويدي وبعدها سجلوا هدف. نظن هذاك الهدف اللي اثر شويه على المعنويات. بارك الله فيك. وراح نتكلموا على حاجه مهمه ايضا، نعم، اللي هي الكوتي مونطال تاع اللاعب الجزائري. نعم. صراحه اليوم النقطه السلبيه ما الاهداف ما والو، الاحتجاجات الكثيره للاعبين الجزائريين خاصه. انه لو جي بغداد بونجاح لو يركز على اللعب ديالو اكثر من اللي راهو يسجل كل مباراه يسجل اهداف، لكن هو يتكلم كثير كل مباريات. شفنا المنتخب السويدي ما يحتاج الاحتجاج اللي نحتاجوه حنا. والحكم اليوم كانه لا يصفر، في مكان صفر يعطي بطاقه صفراء. حكم هذا هو الحكم الريجيد، هذا هو الحكم الحقيقي. يعني ما نتكلموش، ماشي لازم نكونوا احنا هاك رابح، احنا عندنا عقليه رابح 2-0 3-0 يفافوريزيك. لا خويا، حقه بينالتي. نتكلموا انت لازم تتعلم، راك لاعب. نشوف انا دوك بونجاح شحال عنده هو راه محترف، بن سبيعين ايضا شحال عنده هو محترف. هذه نقطه سلبيه، هذه النقطه السلبيه اللي راهي في المنتخب الوطني وراهي قاعده، وهذه راح تضيعنا عده يعني عده نتائج ايجابيه اللي ما نقدروش نحققوها بهذه السلوكات. نعم. عمي جمال، اليك الخط في التشكيله التي دخل بها بيتكوفيتش والنقاط السلبيه والنقاط الايجابيه على المباراه، تفضل. واخاش التشكيله نظن على مستوى الدفاع، نعطيك بار كومبارتيمون. مستوى الدفاع، كان الدفاع اليوم الجزائري ضعيف، يعني بكل صراحه وكل موضوعيه. وسط الميدان ما كانش متكامل كما خص بوداوي بن ناصر وعوار غير متكامل. نعم. والهجوم يعني كان غايب تماما. فيما يخص الديبي تاع المقابله، الفريق الوطني دار ضغط بريسينغ من المستحيل تقدر دير بريسينغ امام فريق كيما هذا وانت ما عندكش لاعبين يعني اللازمين باش بريسينغ. فيما يخص محرز وبالرحمه ما داروش كاع الرول ديفونسيف ما اكزيستيش. قويري كان معزول. فيما يخص وسط الدفاع ما كانش اللاعب الارتكازي الحقيقي، ما كانش. فيما يخص وفي الدفاع كانوا غلطات قويه كثيره، كانوا غلطات كثيره، لهذه الاسباب تلقينا 4 أهداف. والحارس يعني بكل روح رياضيه، الحارس كان ضعيف نوعا ما يعني. دونك بصفه عامه
كانت يعني كان شوط اول يعني للنسيان، للنسيان تماما. ما كانش فارق فوق الميت، لانه 45 دقيقه كانوا عندنا زوج فرص، وماشي يعني فرص يعني نعم. باينه، يعني دي زوكازيونات ومنا. نعم. والفريق الخصم كان عنده 8 فرص وسجل علينا 4 اهداف. كان بامكانه انه يسجل اكثر، كان يقدر يسجل اكثر. نعم، كاين واحد الهدفين وثلاث اهداف ضيعهم امام المرمى. نعم. ضيعوهم، يعني ضيعوهم بكل سهوله. نعم، وهذا هو الامر الواضح. قلنا بانه شوط اول للنسيان وما نتحدثوش كثير ربما. تماما. نعم، ما نتحدثوش كثير ربما على النقاط السلبيه اللي تبدو واضحه. كي نطرح لكم سؤال على حراسه المرمى ونظن بانه الاجابه واضحه، ولكن ما هي الحلول؟ زهير، نبدا معك. ما هي الحلول؟ موندريا اليوم تلقى العديد من الاهداف، تقول لي بانه لا يتحمل مسؤوليه. نقول لك بانه دورك كحارس مرمى انك ربما تصدى الاهداف مش انك تفرج فيها. والمخالفه التي سجلت شوف بانه ربما يتحمل جزء من مسؤوليتها رغم انه الهدف كان جميل جدا. ما رايك؟ اول شيء نظن انه اليوم موندريا يعني بالنسبه لي انا الناخب الوطني اعطاه فرصه باش نظن، او اخر فرصه باش يشوفوا في مباراه وديه، لانه راه مقبل على نهائيات كاس افريقيا ومقبل على تصفيات، ما عندوش وقت باش يمد الفرصه للحارس. ربما قندوز اخذ نقاط كثيره من هذه المباراتين الوديتين. نعم. رغم انه بنبوط يعني ما تجربش في امام رواندا، لكن كانت فرصتين وين سلك المنتخب. نعم. نظن انه حراسه المرمى انا منذ رحيل مبولحي ما نش نشوف انا حارس اللي يقنع في المنتخب الوطني. نعم، لا يوجد حارس. لو جيت انا رئيس الاتحاديه مادام مازالوا مبولحي نعاود نجيبوا البطوله الوطنيه وندربوا وانا نخلصوا كاع باش يولي المنتخب الوطني، لانه ما عندناش حارس اللي يمدك هذيك لاسيورونس زعما تاع حراسه المرمى راني هنا. حراس جد عاديين، رغم انه ما نحقروش قندوز لانه ادى مقابلات يعني نعطوا له حقه، لكن مقابلات امام منتخبات ما نقولوش قويه، لانه اليوم السويد منتخب تلاقينا امام منتخب قوي. هذا الشيء يبقى يعني مشكل المنتخب، مشكل كبير تاع حراسه المرمى. بارك الله فيك. نعم، أمي جمال تفضل. حراسه المرمى مشكل كما قال الاخ، مشكل كبير. ما عندناش حارس يعني رقم واحد كما كان مبولحي. نعم. ودرك لورو لو عند المدرب باش يلقى الحلول، لانه نعم. رانا على ابواب بطوله افريقيا. امر صعب نوعا. امر صعب والله، غير امر صعب صدقني. نعم، امر صعب في الحراسه وامر صعب ايضا فيما يخص الدفاع. اليوم قلت لي مندي انتهت في الكواليس، قلت لي بانه مندي انتهت قصته. مندي انتهت خلاص. مندي نورمالمون لو كان عندهم بزاف من اللي حوسوا على البديل ديالو. هذه قلتها شحال من خطره وقلتها معك منذ سنين. مد للفريق الوطني بارك الله فيه، يعني دار واش لازم يدير، ولكن الان تشوفوا اليوم ما قدرش يجري. شوفوا هذه كرة القدم هذه. نعم. عندك حد تلحق ليه خلاص سي بون. نقدر نقول لك رانا في وقت ضيق باش نلقاو البديل ديالو. نعم. ولكن لازم نلقاو لما يماركيو لك يعني يسجلوا لك اهداف كيما هادو غير مقبول. بارك الله فيك. وفيك. نعم. بارك الله. بالنسبة لرامي بن سبعيني نشوفوا بأنه حاول تغطية ربما ثغرات عيسى مندي ولكنه لم يستطع أيضا، ولقطة ضربة الجزاء كانت أيضا كارثة من رامي بن سبعيني. أيت نوري وفارسي، أعطينا رأيك على بن سبعيني أمي جمال وأيت نوري وفارسي في هذه المباراة. شوف، بن سبعيني لازم يحط شوية من روحه، لازم يحط شوية رجليه في الأرض. نعم. لاعب بارع عنده إمكانيات، يقدر المنصب اللي هو يلعب فيه. هضرت عليه أنا عنده واحد 2019 هضرت عليه. نعم. لما كنا نحوسوا على اللاك سونترال تاع الفريق الوطني، انا هضرت عاود بالله قلت لهم اللي لازم في المنصب هذاك بن سبعيني لا عليه. لازم يحط من روحه. والمشكل الاساسي في الدفاع على الفريق الوطني. نعم.
ما كانش لا كوفرتور يا يوسف، هذه هضرتها ونزيد نعاودها ونزيد نقولها. يعني منظومه كامله. منظومه كامله. انا نقدر نهضر كمدافع سابق. نعرف هاد الامور هادو، نعرف هاد لي ريفلكس وهاد لي الفريق الوطني ما عندوش التغطيه والاهداف اللي سجلوها لنا على الاطراف، على الليزال. لو كانت التغطيه ما يماركيولناش. يتحمل اي تنوري فارسي المسؤوليه. اي تنوري بيان سور يتحمل وعلى على مستوى الدفاع الحقيقي. نعم. اي تنوري ماشي مدافع يعني للانسان ينجم يتكل عليه حقيقيا. هو مدافع حق، عنده امكانيات عنده دور يعني على مستوى الهجوم. مي سور لو بلون ديفونسيف حقيقه نعم. لازم يعاودوا يشوفوا يوسف. لازم المدرب يعاود يشوف. غوارديولا سيكون له مشاكل مع النوري. يعني نقول لك على مستوى الدفاعي لازم يعاود يراجع نفسه، والمدرب يعاود يراجع النظره تاعو. بارك الله فيك. بالنسبه للخط الدفاعي يا زهير، فارسي مندي تحدثنا عليه، بن سبعيني وايت نوري طبعا دخل عطال في المرحله الثانيه، ولكن رايك في الدفاع؟ لاعب بيلعب يلا. بالنسبه للدفاع يعني نظن انه احنا المشكل ديالنا راه مشكل عويص في الدفاع، وايضا ما نغلطوش روحتنا. حتى اللاعب وسط الميدان ارتكاز ما قدرناش نعوضوا لاعب مثل قديورة اللي كان يغطي عليهم. نعم. نتكلموا دفاعيا كان يغطي وكان يقوم بعده ادوار تاع هو نقولوا مدافع ثالث. بارك الله في فيك. المنتخب السويدي اليوم كان يلعب كي يدافع ب5 لاعبين امام منتخب جزائري. معقول لك السويد يدافع ب5 لاعبين، لكن في التحولات تلقاه يهاجم ب4 5 حتى 6 لاعبين يهاجم بهم. بارك الله فيك. اليوم المشكل انه انا بالنسبه لي نظن انه كي عندك لاعب مثل ايت نوري وعندك مثل عطال ولا فارسي نقدروا نلعبوا ب3 مدافعين محوريين، بس المشكل هو في المحور. نقدروا نلعبوا ب3 لاعبين باش هاد اللاعبين يقدروا يتحرروا كما ايت نوري نقدروا نلقاوه في الهجوم، وايضا بيسكون شد الكره ثلاث مدافعين مع وسط ميدان. نقدر نقول لك هذاك المدافع المحوري اللي يكون يعرف يلعب برجليه، يقدر هو اللي يعاوننا في الارتكاز. نظن هذه هي الخطه الانسب باش تقاوم هذه المنتخبات القويه. نعم. بالنسبه للسبعين انا قلت لك نعاود نولي يعني كما قال لك الشيخ لازم يحط من رجليه، وهذاك التنرفز الزياده هذيك ماشي مليح في كره القدم. واضح. هذا انا نتكلموا صراحه مباشره، اللاعب لازم يركز طيله المباراه. هو سبب خسارتنا الاخيره من سويد قبل هذه المباراه، خرج بطاقه حمراء. بطاقه حمراء شفناها وشفنا هذه الغلطات اللي ما تسامحش فيها في المستوى العالي. الحق وين بيتكوفيتش يقول هكذا اللاعبين اسكت، شفنا في الكاميرا امام الكاميرا يقول اللاعبين اسكت ما تريكلاميش مع الحكم. بارك الله فيك. اليوم راك تلعب كره قدم ما لازمش نرجعوها حومه. هذه راهو فيها منتخب وطني. نعم. تريكلامي على اي حاجه اي مخالفه رغم انه الضغط وهكذايا. راك لاعب محترف، وكان دارها لاعب محلي نقولوا بالك هذا محلي ونقولوا ما دارش ديفورماسيون. انت رغم انك كنت محلي راك راح تلعب في البروفيسيونيل، اسك دير هذا في الفريق ديالك. 70 بونجح 70 بونجح كثروا بزاف اليوم من الاحتجاجات ديالهم اللي ما عندها حتى ايتيليتي. الحكم كان في المستوى. نعم. باش نتكلموا صراحه واضحه الفكره. بداو ببطاقتين صفراوين. البطاقه نظن بأن كل منتخب خرج بطاقه صفراء، كل لاعب تقريبا كاع اللاعبين بداو بطاقه صفراء. محرز في هذه المباراه. نعم. محرز ككابتن كان يحاول ربما في ضربه الجزاء كانت مستحقه للمنتخب. مستحقه. قلت لك التحكيم كان في المستوى، ما نقدروش نتكلموا على التحكيم. نعم. بن ناصر، اين هو بن ناصر؟ تفضل. نعم. بن ناصر ديجا هو الموت كومبيتيسيون il relève d'une blessure هكذا. نعم. في الخطه اللي دارها بيتكوفيتش اون بريمير ميطون في الشوط الاول. نعم. قلت لك دار 3 ميليو تيران كي نيتي با كومبليمونتير، ما كانوش يعني منسجمين بيناتهم. يعني المشكل ماشي غير بن ناصر، ماشي غير في بن ناصر شوف بونك كومبيتيسيون يولف دون بليسيور فيزيكمون ناقص، ما يقدرش يمد المردود امام فريق ولو فريق ماشي قويه، فريق متواضع على السويد. هذا نتفاهموا مليح، فريق متواضع ولكن بدنيا ما يقدرش يقاوم، ما يقدرش.
هذا هو الاشكال الاكبر اللي بالناصر هذا هو الاشكال الاكبر ليه، يعني سي بور سا اللي بعد دخول بن طالب في الكواليس. عمي جمال قلت لي بانه تحرر بالناصر. حاجه واحده اخرى كي دخل بن طالب، علاش؟ باسكو كي في الشوط الاول اللعب الارتكازي تاع وسط الميدان ما كانش، كان تقريبا بالناصر وما نجحش، ما يقدرش، من المستحيل. نعم. كي دخل بن طالب هو اللي جاب ليكيليبر هذاك في وسط الميدان. تقدر تقول بانه رجل المباراه بن طالب. نقدروا نقولوا بلي رجل المباراة طبعا، ايه نعم. هو اللي جاب الاضافه الزايده. نعم. بوداوي نعم. بوداوي كان لما نقارنوا هذا راي خاص، لما نقارنوا بين بوداوي وعوار في الشوط الاول، المردود تاع بوداوي كان خير من عوار. دونك الناخب هو اللي يعرف، هو اللي كان يشوف واش لازم غير بوداوي، وعوار قعد. هي كنت تفضل انت شخصيا ربما انا شخصيا نفضل بوداوي اللي كان يقعد يخرج عوار، وعوار يخرج ويتبدل. بارك الله فيك. نعم. نعم. زهير، اعطينا رايك في وسط الميدان باش نروحوا الخط الهجومي. الناصر الحاضر الغائب كرقم 6، دخول بن طالب حرر المنتخب الوطني الجزائري، بوداوي عوار لم نراهم كثيرا في الشوط الاول. شوف يوسف، باش نتكلموا على لو نتكلموا على بن ناصر، يعني كان يقوم بدورين، ورغم انه هو كان نقول هو اللاعب الارتكاز، لانه كان يقوم بدور ايضا تاع عوار اللي ما كانش يشارك وما كانش يدافع جيدا، كان يونتيسيبي، وكي يونتيسيبي باش يعاود يولي المركز ديالو يخلي فراغات. بوداوي نعرفوه عنده نزعه هجوميه اكثر من انه باش يلعب ارتكاز. بارك الله فيك. نعم. لهذا نظن انه بن ناصر كان خاصه واحد يغطيه كما ينبغي، لانه كان يقوم بدورين، يعني وسط الميدان. لو نشوفوا حنا صح نقولوا بالك بن ناصر ما كانش، بصح كي تشوف بن ناصر ما ساعدوش الوسط الميدان اللي كانوا معه، خاصه عوار. نعم. وداوي باقل درجه كان يساهم، كان يهاجم، يبني الهجمات، يلعب من الجهه اليمنى. لكن عوار شفناه بلي انه ما تعطي له الكره يلعب، ما تعطيلوش الكره قاعد. صح. نتكلموا صراحه. لهذا بن ناصر كان يقوم ادوار، وبن ناصر ماهوش بن ناصر تاع ميلون اسي ولا اللي كان مقبل يعني مازال ما ولاش المستوى تاعو، خاصه من الجانب البدني. لهذا اليوم نظن انه كي دخل بن طالب شفنا بن ناصر كان متمركز جيدا وسجل هدف، وكان يلعب في ارتكاز اللعب ديالو. بن طالب كان يقوم بالدور اللي لازم، ايضا من الجهه اليمنى كان يقوم بالدور. عوار ولا من الجهه اليمنى ما نقولوش كان يقوم بالدور ديالو، لكن كان شويه شفنا ايكيليبر، شويه شفنا توازن كما قال لك الشيخ مع الاول، ما كانش توازن في وسط الميدان الاولاني. نظن انه بن ناصر لازم يلعب معاه لاعب اخر اللي يدير له التغطيه، لانه بن ناصر عنده يندافع، ما يقدرش يتفيكسا، ما يقدرش يلعب من باليور، هو يلعب بلي لو جور تاع يحب يشارك في الهجمه ولا يدير ان بريسينغ. وزدنا تان تشوف الخطه انه يدير ان بريسينغ اوبليجي باش يطلع بن ناصر. بصح حنا اوطونكم مدربين كيفاش نقول المدرب لو يطلع كرتكم جهه بن ناصر يطلع بن ناصر، بوداوي اوتوماتيكمون هو اللي يولي لاعب ارتكاز. نعم، يعني تقلب المثلث، يتلعبوا بيستون. هذا هو كرة القدم. وش يقول زهير؟ نأيدو انا بن ناصر هو الدور تاعو الحقيقي ماهوش ارتكاز على بالك، سي با ان جوار تاع الارتكاز. يلعب ان بو بلوس دوفون، سي روليور كرقم 8 يعني سي روليور بن ناصر. ارتكاز ما يقدرش. بارك الله فيك. مستحيل. نعم. وسط ميدان المنتخب قلنا كان غائب. نبيل بن طالب، واحد السؤال على عمي جمال نطرحه لك، رجل المباراة بالنسبة لك؟ كانوا الناس تنتقد نبيل بن طالب وقال لك كيفاش لاعب مريض من قلبه جبتوه. نعم، قال لك مريض وجبتوه للمنتخب وما يستاهلش استدعاء او شيء من هذا القبيل. شوف يوسف، نتكلم لك على هذا اللاعب بن طالب، انا واحد من اللي ما كنتش معجبين به قبل، ما نقولكش قبل ما يدير العمليه، قبل سنوات، لانه كان في المنتخب الوطني يقوم باشياء ما تعجبش، كان يلعب واحد الطريقه تاع استهزاء وكاع. ما نتكلموش لو تعود المباريات. لا انا نوري لك، انا نوريك المباريات اللي ماشي دوكا، ماشي سنه ولا 3 سنوات. كان بن طالب مقبل لك بالك في 2018 2017 وين كان في المنتخب الوطني قبل ما يجي ربما الماضي، كان يلعب ديماش يلعب. الان تغير، ربما نضج وتعلم ودخل مستويات كبيره. اليوم بن طالب ابان على امكانيات كبيره، ابان انه هذا المدرب كيعاود عيط له واستدعاه، عطى له الفرصه. نظن انه اعطى الاضافه اللازمه. كانه بيتكوفيتش يا زهير
اراد ان تخسر الجزائر برباعيه مقابل صفر ويدخل لكم نبيل بن طالب باش يبين لكم الدور تاع بن طالب في المنتخب، لانه ولا واحد في الجزائر كان مع عوده نبيل بن طالب حاليا. يوسف نعم. شوف اللاعب كي نقولوا اللاعب تاع مستوى عالي يكون ريغولي في كل المباريات، ماشي اليوم تأدي او الشيخ على باله لاعب كرة قدم وعرف هو ان طري بون جوار يقعد في كل مباراه يأدي مستويات كبيره، ماشي اليوم تأدي مباراه وتقول لي جا يبين لك، ما يبينلكش في مباراه واحده ولا في مباريات. يعني لازم يكون في المستوى. نعم بيان سور لازم تكون كونستون في المستوى ديالك، تأدي كل مباريات جيده، ماشي تقول لي اليوم المباراه. انا مانيش نقول لك بن طالب ماهوش لاعب ولا، نقول لك اليوم بن طالب ابان على امكانيات، لانه باش المدرب اليوم يقدر يخمم فيه باش ربما في المباريات يكون كاساسي. انا اليوم تحصل على غياب لاعبين، ربما نقول لك شكون، خلينا من عمورة ما نتكلموش عليه، لاعب مثل القندوسي. نعم. ولاعب اخر اللي حبيت نشوف في المنتخب الوطني اللي جا وما راح، عبد اللي هذاك ما فهمتش، لاعب عنده مستوى كبير هذاك. لو اليوم كان هذاك عبد اللي وشفناه اليوم ربما راح نكتشفوا لاعب اللي نقدروا بالك، باسكو راه جاينا مباريات ما عندناش وقت باش نجربوا. مباريات نهائيات تاع كاس العالم اللي لازم نحققوا نتيجتين ايجابيتين باش نتاهلوا، ما عندكش الوقت. بعد كاس افريقيا راح تاع شهر نوفمبر تحضر بهم لديسمبر، ما عندوش وقت باش يجرب. نعم نعم. هذا هو كان هذا بالنسبه لوسط ميدان المنتخب. كنا هضرنا على عبد الرحمه ومحرز في بدايه العدد وقلنا بانه ما قدموش اللي عليهم، غايبين. نعم غايبين تماما. غايبين. قويري لعب كراس حربه وبعد ذلك راح للجهه اليسرى، ومع دخول بغداد بونجاح وياسين بنزيه. عم بجمال رايك في هذا؟ قويري كان في الشوط الاول كان يزولي، ما لقاش روحه، اللي تابصه هو قال علاش ما كانوش يلحقوه الكرات من طرف وسط الميدان، ما كانش ما يلحقوش. نعم. محرز غايب، بالرحمه غايب، دونك براتيكمون لاطاك ما كانش. لما جاز على الكوتي غوش مع دخول واسمو، نعم زغل شويه كان عندهم مردود ايجابي. يعني بيتكوفيتش اخطا باقحام محرز وبرحمه في بدايه المباراه. كنت تفضل انه يشوفوا نفس الثلاثي بنجاح بنزيه وايضا قويري في الجهه اليسرى. رايك؟ هو شوف محرز ما يقدرش ينحيه، نقولها لك ضيف باش نكونوا صراحه. نعم. ما يقدرش ينحيه، لازم يدخل. نعم. ما راهم ميفور ماهوش مليح منا يدخلوا في الفريق في اون بريمير ميطون. لازم يدخل. نعم. رغم انه لم يقدم ما عليه طبعا، وردة فعلك عمي جمال تكشف كل شيء. زهير اعطينا رايك. نعم. لا يوسف، محرز ما تقدرش تتكلم، قائد فريق ونجم الفريق ولازم يلعب في المباراة ولازم يكون اساسي تحب ولا تكره، لانه محرز في اي لحظة يقدر يغير لك مباراة. اليوم ما نلزمش نلوموا على محرز وحده اللي ما كانش في المستوى. نظن انه قلت لك الخطة بحد ذاتها ولو بريسينغ اللي كنا نديروه ربما ما كانش يولمنا في هذه المباراة، هذا ما كان. وايضا بالرحمه قويري انا بالنسبه لي ما لعبوش قلب هجوم. قويري يبقى النافذمي يجي وراء المهاجم او سير كوتي كما لعب في الشوط الثاني باش يكون قلب هجوم. نظن انه ما بريفير عمورة اسرع منه وسريع وقاعد هيك وكذا وعنده لو سونس ديبي. قويري مالغري كو قويري في الفريق ديالو ربما تقول يلعب في هذا المنصب، لكن التحركات تاع الفريق ديالو ماشي كيما راهي في المنتخب الوطني. لهذا نتمنى انا من قويري ما يلعبش في كقلب هجوم في المنتخب الوطني، لانه في المباراتين هذه واللي قبل من يلعب هذه امام الموزمبيق على ما اظن في تيزي وزو ما اداش المستوى كقلب هجوم. معليش بغداد بونجاح، تحدثنا على اللاعبين. بغداد بونجاح ضيع فرصتين بغرابه، نقولوا 3 فرص لان حتى الراسيه هذه كان وحده تقريبا. ماذا يحدث لبغداد بونجاح؟ هل عدنا لبونجاح ومعاناته من ربما الأزمة التهديفية والشعب الجزائري كله ضده؟ عشناها قبل مباراة الكاميرون وبالماضي راح تبع الجماهير ونحاها تماما من المباراة لو تتذكرون جيدا. عمي جمال أعطينا رأيك في بونجاح قبل أن تعود الكلمة لزهير. بونجاح خصو الارتكاز يا يوسف. نعم التركيز. ما يركز روحه، هو مهاجم، هو قلب هجوم حقيقي. بونجاح قلب هجوم حقيقي، ولكن كي يكون في المقابله إني با كونسونطري. فهمتني؟ إني با كونسونطري دون الجو. باسكو شوف لما تشوف الفورس اللي راحوا له اليوم 2 فرص يعني 3
حتى اللي تاع لا، بالراس تاع بالراس. راسو زيد خلي نحسبه. هذيك تاع راس. انا نهضر لك هذيك تاع فاس فاس يعني دو بوت تو فيها واحد اللي يكون مركز حقيقه فري افونسونت يسجلهم هذوك، ما يعطيهمش. يسجلهم يعني بكل سهوله. نعم. ولكن يقعد قلب هجوم، يقعد قلب باسكو هجوم ما الوحيد عندناش- للمنتخب. باسكو حاليا ما عندناش. ما عندناش قلب هجوم، تفهموا مليح. بارك الله فيك. نعم. نعم. زوير. يوسف، انا نجم نقول لك واحد الحاجات تستغرب شويه، والله البونجاح غير من بين احسن مهاجمين اللي عندنا في الجزائر. ما لو قلناش العكس. يشد فمه نتحداه، نعم. لو كان يلعب مباراة الجاية مع المنتخب الوطني ويسيي ما يريكلاميش وما يتقلقش، مم. يسجل عدة أهداف. باش نقوي كلام تاع عمي جمال نقول لك أنه تركيز باش يروح له من الاحتجاج، مم. أو يحتج كثير، أي لقطة يحتج، أي لقطة تلقاه هكذا يروح عند الحكم ويتكلم مع الحكم حتى لو ماشي هو اللي مشارك في اللقطة. شفناه كانت خطأ، قام خطأ بالناصر راح يحتج على الحكم، هذاك ليفور اللي يجي يجري باش يجي يحتج على الحكم. يا خويا ركز مع المباراة تاعك. انا نقولها له اليوم بونجاح، بغداد بونجاح لو ما يريكلاميش في المباريات صدقني بالله غير كل مباراة يسجل. لو يعود يولي المستوى تاعو يركز على اللاكاج ديالو، كل مباراة يسجل، يلعب بدون ضغط ويلعب بدون، باسكو هذاك الاحتجاج راهو زائد. وهذا نقولها لك نتكلمها لك، هذاك راهو يفقد لك التركيز، لانه تدخل مع الحكم في مناوشة مع الحكم مع الادفيرسير مع هكذايا. اخي خويا ما تقدرش تبروغريسي وما تقدرش تافونسي. نعم. حتى ايت النوري امي جمال. نعم تفضل، عندك اضافه. انا باش نفكر زهير برك واحد الحصه من الحصص وكنا كيف غير كنا كيف وهضرنا مع يوسف وهضرنا على هذا اللاعب، قلنا له اسكت شويه وهضرنا على الاحتجاج ديالو بعد 4 سنوات مازال يحتج. نجح. نعم. نعم. للاسف قلت لكم ايت نوري ايضا كانه يلعب الفريستايل وش من هذا القبيل، يقاردي لابال بزاف ويدريبلي بزاف. هل جوارديولا راح يتقبل هذه الفكره عمي جمال؟ ايت نوري انا قلت لك عنده فكرات تاع لاعب مهاجم. على مستوى الدفاع انا نقول لك مواجه دي ريزيرف، عندي تحفظات ما نخبيش عليك. نعم. ما قلناكش بزاف. نعم قلت لازم يكون منضبط، ولازم الناخب الوطني يعطي له يعني ارشادات صارمه. بارك الله فيك. سينو يكونوا عندنا مشاكل. انا نقول لك يكون عندنا مشاكل في البلان ديفونسيف. نعم. زهير. خاصة في وجود حجام. انا نظن ان المنافسة مليحة في المباراة، رغم انه تكون تلعب في مانشستر او تلعب في اي منتخب اي فريق في المنتخب الوطني، نظن انه انا ما نقلوش من الامكانيه ديالو ولا نقول لك لاعب، لكن الانضباط مليح في المنتخب الوطني. نطالب كان يلعب نقول لك ماشي بنفس المستوى بنفس الطريقه، يستهزأ شويه وهكذايا. احنا تكلمنا عليها في مباريات كبيره كثيره، قلت لك على ايت نوري. نعم. لاعب عنده مهارات كبيره، لكن لازم تكون عقلانيه وتعرف تستغلها في المنتخب الوطني. نظن ايت نوري بطريقه اللعب ديالو وعندنا عطال، انا جو بريفير قلت لك نعاودها نولوا 3 مدافعين محوريين معهم هما يكونوا بلي ليبر. نعم. في الكولوار هذا هي. نعم. قبل ان نختم العدد لان تحدثنا على كل الخطوط وركزنا على كل شيء، تقييمك لبيتكوفيتش، وهل ضيعنا الفوز ام نجونا من الخساره بنتيجه ثقيله؟ تفضل. اول شيء ما نقدرش نقولوا ضيعنا الفوز، لانه سجلوا لنا 4 اهداف وضيعوا عده اهداف، حتى احنا ضيعنا عده اهداف. اظن نتيجه التعادل كنا الاقرب اليها وتكون عادله بالنسبه للشوط الثاني والفرص اللي ضيعناها، لانه ضيعنا اكثر من 3 اهداف محققه وهما تنضيعوا اين عده اهداف. نظن انه كانت ايكيطابل نتيجه التعادل، لكن بيتكوفيتش عنده عنده اون بار دو ريسبونسابيلتي تاع نقولوا تاع التشكيله الاولى، وعنده عنده الفضل باش عاود ولا في النتيجه، وكان قام بتغييرات جيده. كوتشينغ يحسب عليه في المباريات اللي راه يقدمها، كل مباراه تاعو كل شوط ثاني تنقلب الامور بالفعل. هذا تكون عنده نظره جيده. نظن انه انا نعيب عليه واحد محور الدفاع، لازم يخمم في لاعبين واحد اخرين كيما كريينا بالعمري ونجوزنا به كوب دافريك ودينا به كوب دافريك، لازم نقدر نخرجوا لاعب واحد محوري. ربما لازم نخرجوا من القوقعه تاع ماندي، ودائما هذا خرجوا لاعب ولا لاعبين يكونوا في المستوى نقدروا نديبانيو بهم او موان هذا العام وحتى كوب دي مود ان شاء الله. نعم. امي جمال تفضل. هل ضيعنا الفوز ام اننا نجونا من خساره ثقيله؟ وتقييمك لبيتكوفيتش؟ قلت لك كانت مرحلتين.
المرحلة الأولى كانت لاسيود 30 دقيقة تاع المرحلة الثانية، 30 دقيقة كانت لينا. في الشوط الأول احنا كان عندنا فرصتين فقط. كنا غايبين. لاسيود كان عندهم 9 فرص. نعم. نفوكاس. في الشوط الاول. الشوط الأول ماركاو 4، احنا ما ماركينا والو. في الشوط الثاني سي لانفيرس. نعم. احنا اوناي 8 اوكازيون ماركينا 3 وكنا نقدروا نماركيو زوار 6. نعم. داكور. دونك نجمو نقولوا التعادل كان يكون منطقي. تعادل يكون منطقي. كان يكون منطقي التعادل. نعم. تقييمك لبيتكوفيتش؟ شوف انا باش نقولها لك ديريكت. نعم. بيتكوفيتش مازال ما لقاش ليكيب ديالو، مازال يحوس عليها. نعم. بالنسبه لي واش شفت واش نعرف بيتكوفيتش مازال يحوس على ليكيب تيب ديالو مازال. وهذه المقابله هذه عطات له، انا نقول لك عطات له بالك 70 بالك 80% القائمه تاع الفريق. نعم. هذه رسمي. نعم. نتمنى انه بالرحمه ما يكونش في الفريق تاعو، لانه طول كثير وهو يعطيه الفرص. بالرحمه شو نفهموا مليح باش نكونوا يمكن نهضروا بصراحه وروح رياضيه وبلا ما ننتقدوا حتى واحد، ما ننتقدوش يوسف. نعم. ولكن بالرحمه بين باللي في الفريق الوطني محدود. محدود الفريق الوطني، ما نديروش المقارنه مع محرز. تفهموا مليح باش المشاهد الكريم يفهمنا. ما نديروش نقول لكم محرز واش دار، ماشي كيف محرز تحب ولا تكره سي اون بياس ميتريس على الفريق الوطني. نعم. فهمت. ولكن بالرحمه اليوم بين باللي محدود. غدوه غير غدوه كيكونوا عموره ويكون بالليلي ومنا نظن باللي هذا اللاعب هذا يكون الدور تاعو دور ثاني وثالث. نعم. بالمختصر يعني بالرحمه لا يمتلك مكان. نعم. واضحه الفكره. الظاهر بالنسبه لبالرحمه تحرر شويه مع بيتكوفيتش، لكن يبقى مستواه كما قال لك الشيخ على المنتخب الوطني. ما قدمش واش اللازم، وكانت عنده عده فرص باش ربما اللي ما خداوهاش لاعبين واحد اخرين. الوقت باش نقدروا نخموا في لاعب اخر مثل بولبينا مثلا، نعطوا له لا شونس تاعو باش يكون في المنتخب الوطني ونجربوه لما لا في هذه المباريات الوديه. واش حنقول لك، عنده الوقت الان الناخب الوطني، ربما راه جرب عده لاعبين وجرب عده خطط. يعني نظن انه حان الوقت تاعو باش ياخذ قرارات في بعض اللاعبين، يعني باش يقولوا بقات له دوكا سنه كأس العالم، الكأس العالم و6 شهور للكأس افريقيا. نعم. عنده الوقت حاليا 5 شهور عنده الوقت حاليا باش بارك الله فيك. نعم. وهذه هي. نعم. نتمنى التوفيق للمنتخب الوطني في المواعيد المقبله. تحدثنا عن كل النقاط التي عشناها في مباراه السويد والجزائر. استمتعنا بمباراه كانت ممتعه صراحه، خاصه بعد عوده المنتخب الوطني الجزائري، وأتمنى أنكم قد استمتعتم بكل تحليلات ضيوفنا الأفاضل في هذا البلاطو. طبعا وصلنا لختام هذا العدد. صغيرة فروسن، أشكركم جزيل الشكر، بارك الله فيك. شكرا الأخ يوسف، بارك الله فيك. شكرا للشيخ جمال، استفدنا منه كثير، وكل المتتبعين بارك الله فيك. شكرا عمي جمال، كنتم متميزين، بارك الله فيكم. شكرا وفيك بارك الله. إن شاء الله المشاهد الكريم استفاد معنا واستفدنا احنا ما بيننا مع زهير ومعك. شكرا جزيلا عمي جمال، ونتشرف دائما بحضوركم. إذا مشاهدينا بهذا نكون قد وصلنا لختام هذا العدد. تقبلوا فيق تحياتي أنا يوسف بن سراي، وآخر الكلام سلام الله عليكم.